أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر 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 إن الله سيبطله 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 إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بسم الله يبطل كل سحر الدماغ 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 بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر في الرأس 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 يبطل كل سحر في الرأس. اللهم أبطل كل سحر في الرأس اللهم أبطل كل سحر في الرأس اللهم أبطل كل سحر في الرأس. يا الله يا عزيز يا رحمن يا الله يا عزيز يا رحيم يا الله يا عزيز يا كريم يا الله يا عزيز يا سلام يا الله يا سلام يا الله يا سلام يا الله يا سلام. اللهم أبطل كل سحر في الرأس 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 اللهم أبطل كل سحر في الدماغ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرجيم قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس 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 شيبا واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس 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 يسب من فوق رؤوسهم الحميم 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 يسب من فوق رؤوسهم الحمیم. یا اللہ توڑ دے ہر طرح کے جادو کو جو دماغ میں ہے, جو جسم کے کسی حصے کے اندر جادو کی گریں لگائی گئی, یا اللہ توڑ دے, کھول دے ہر طرح کی جادو کی گروں کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم فك كل سحر موقدة في الرأس. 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 اللهم فك كل سحر موقدة في الدماغ. اللهم فك كل سحر موقدة في الدماغ. اللهم فك كل سحر موقدة في الدماغ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. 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 یا اللہ ہر طرح کے جادو کو گرد و غبار بنا کے یا اللہ اڑا کے رکھ دے. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوقع الحق وبطل. فوقع الحق وبطل. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناस. बिस्मिल्लाह पढ़ के अपना दायां हाथ अपने सर पे रखें. बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिर. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिर. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिर. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिर. अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हादिर. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وحاذر. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وحاذر. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله يرقيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم.